عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله راكم ملاح. اليوم قلت ندير لكم لا كونفيتور دورانج مربى البرتقال اللي احنا نسموها تشينا، ماشي تشوينه، تشينا. هاد المربى البرتقال باش كان في موسم البرتقال ني جبت حبات برتقال ملاح باش لا كونفيتور تاعنا كي طيب تبان فيها هذيك البرتقال. كي ما نحبوش نرحوها، كي نحبو نخدوها هكاك مورسو، وإلا حبينا نرحوها نقدروا ثاني نرحوها. وثاني ماشي ايفيدون لازم سي با ايفيدون باش تستعملوا البرتقال كون الحبات تاعها كبيره شويه. غيطاب واش نديرو؟ نقوا البرتقال تاعنا، نغسلوها بيان، نحو كامل هذاك دي فوا كاين حبات كيما بوكو بلوس في هذيك الصغيره، كاين حبات اللي تجي فيهم لو نوار، ميم تغسليها تقعد توجور فيها لو نوار. نحكو مو اون بتيت بروس شيته صغيره، نحكوها بيان حتى تتنحى تولي الملمس تاعها ليس و بروبر، تري بروبر. باسكو علاش نسحقوها تري بروبر؟ باسكو انا رايحين نسكرفجوها باش نحو هذا لابو اورانج، جوست لو اورانج على من الفوق بور لوتيليزي في لي غاتو تاعنا، في لي ديكوراسيون، في بزاف حوايج واحد اخرى. انا راني رايحه نسكرفجها من هاد لو كوتي. فوالا تشوفو كيف هكا نحو غير لو اورانج. حنا هذه البرتقال تاعنا اليوم ماناش رايحين نرمو فيها والو، ميم هذوك القشور راني رايحه نستعملهم بلوتو في اون اوتر استيوس كي سون فروي كونفي، بصح ان شاء الله نديرهم لكم كولوري، با غاردي لا كولور هذه هكذا صفراء. انا نكمل نحي هذوك. فوالا الزيت دورانج تاعنا، قشور البرتقال تاعنا بعد ما رحيناهم هذو استعملناهم كيما قلت لكم في الديسير، في لي غاتو، فكاين مد بوكو دو غسالين نقدروا نستعملوهم فيهم. انا درتهم في العلبه هكا، نديرهم مباشره في الكونجيلاتور. ملي فوالا بون البرتقال تاعنا بعد ما ربيتها نحي لها كيما قلت لكم هاد لا بارتي هنا، وبغي نحي القشر دو سيت فاصون هكا، باسكو هذه هي اللي قلنا نديرو، هذه هي لا بارتي اللي حندير بها لي فروي كونفي كدا. سمحوا لي على الصوت باسكو راني مريضه شويه. انا نكمل كامل الكميه تاع البرتقال اللي عندي. هنا الخطوه هذه مهمه جدا في تقشير هذا البرتقال، لازم نحو كامل هذاك الابيض هذاك اللي راه من الفوق، باسكو هذاك هو اللي يدير المر هذاك في البرتقال. وكان ما نحاوش تخرج لنا البرتقال تاعنا مره مهما كانت الطرق اللي نستعملوها باش نطيبوا به مربى البرتقال. هذه هي لاستيوس اللي لازم نديروها ونأكد عليها. هكذا نحيت كامل واش قدرت من لو بلون هذا. دوك واش نديرو؟ نحط حبه تاع التشينا هي ان كيورتون هذا، نطفو به الاسنان الكيورتون هذو، نتقبوها كامل هكا هكذا باش نحو كامل هذاك لو غو المر اللي فيه التشينا هكا. والحبه اللي نبيكيها نديرها داخل الماء مباشره. بصح نتوما واش ديروا كي دوك هذا كل شاك 8 اور نبغي نشونجي الماء هذا، نعاودو نعمروه، نزيدو نستناو 8 اور، نعاودو نعمروه بوندون 24 اور ولا 48 اور. كاين اللي يروح حتى 3 جور، صافي نهار ولا يومين ولا ماكسيموم 3 جور. كي يفوتو ل 48 اور هذوك، انا اون جينيرال ندير 48 اور. كي يفوتو ل 48 اور هذوك تما نوزن لكم التشينا، نقول لكم شحال نديرو من التشينا، نقول لكم شحال نديرو من السكر ونديروها طيب. فوالا بعد مروا 24 ساعه على البرتقال تاعنا، حاوليك تقطعوه مورسو هكا، تقطعوه مورسو. رايحين نديروه هنا كاين كيلو برتقال، فوالا هنا كيلو برتقال سكوزموا هكا، قطعتوه مورسو نديرو فيه، نزيدلو 500 غرام تاع سكر فوالا، ونزيد ان سيترون، عصير حبة قارص، عصير حبة قارص كاملة. نخلط كامل هاد المقادير
نخلط هذاك السكر مع هذيك التشينا. وهذاك العصير تاع الحبه تاع القرص غدا كاين اون تو 3 مليغ هذا. وكاين لا فاني اللي نخلوه حتى الاخير هكا ونخلوهم يريحوا بوندون. خلوهم يريحوا، نخلو السكر هذا مع الكتشينا اونصومبل يريحوا بوندون ساعه زوج سوايع حتى 3 سوايع قد ما خليتوهم مليح. ليطاب هذه المرحله هذه تاع نخلطوا السكر والبرتقال تاعنا وعصير حبه قارص ونخلوهم كيف هي مرحله مهمه باسكو هكذا كي لورانج هذه التشينا تاعنا ولا البرتقال تاعنا كي يطلق لو جو تاعو اون سخا با اوبليجي نزيدو الماء. زادير هنا كي يطلق لو جو تاعو ما نزيدوش الماء كامل، يطيب في هذاك لو جو تاعو برك. فوالا نغطوه نخلوه كيما قلت لكم حتى ل 3 زور. قلت لك قد ما خليتوه مليح، هي نورمال هي ساعتين يكفون بين قدام خليتوه مليح. فوالا البنات شوفوا معايا البرتقال القوام تاع السكر هذاك اللي داب. انا حبيت نوريكم لو سيرو هذاك، شوفوه كيفاش ندمج مع هذاك الجو دورانج وندمج مع هذاك السكر وعطالنا ان سيرو يطيب فيه هذا البرتقال بلا ما نزيدو له الماء وما نخلطوش فيه بزاف باش نغارديو هذوك القطع كيما راهم ونقدموهم للعائله تاعنا والضيوف تاعنا. هنا البرتقال تاعنا راه يطيب وراه بدا يغلي ويدير يمس من الفوق. هذيك لاموس نحوها كامل بالعقل ونحوها بجنب ونخليو البرتقال تاعنا يكمل يطيب بالعقل. هنا المربى تاعنا باش نعرفوه الى طاب نديرو 2 خطوط بصبعتينا هكا، وإلا عاودو ندمجو هذوك الخطوط يعني هذوك المربى مازال ما طابش، وإلا بقاو فوا كيما راهم معناتها طاب المربى تاعنا. ودوك نزيدولو لو ديرني انغريديون. فوالا لا كونفيتور تاعنا بعد ما وجدت هكذاك سخونه نزيد لها شويه لا فاني تعطي لها ان بون غو تانيك وتزيد لها نسموها بلا فاني فوالا بوكو بلوس. ونخلطوها غير بالعقل باش ما تذوبش هذيك اللي خليناها اون طرونش. هكذا تكون لا كونفيتور تاعنا واجده. فوالا لا كونفيتور تاعنا ابخي ما طابت هذه خليتها دي مورسو هذيك هكا قطع ما رحيتهاش. شوفوا لا كولور تاعها كومون على بالي بالكولور، وهذه رحيتها شوفوا لا كولور تاعها كيفاش خرجت ان فري اورانج. ريغاردي une belle couleur orange, une très belle couleur صح. فوالا هكا نتمنى تجربوها. صح هي تدي شويه وقت باش نحضروها سورتو كي نخلوها نعاود نكونوا نبدلو لها في بليزيور ريبريز. مي soyez sûr que vous aurez un très très bon résultat. ما فيهاش اوكان غو مر ولا ما فيهاش كامل الغو امير هذاك، ماشي مره دو تو. خير من اللي ما نقولكش كيما تلبس اللي تتباع مره عندها ان تري تري بون غو. جو كونساي تسيوها وترجعوا لي بالاخبار تاعك. نتلاقاو في الخير ان شاء الله بالصحه والراحه.